واذا خسرت مقتدى التطبيع يصير سهل، وان كان يجوز شوية حبيبي بيها كلمة تكبر، بس هاي حقيقة. لو مو مقتدى يتغير التاريخ ونشوف الحثالة على البلاد الشيخ. لو مو مقتدى تتذبح اخواني والحاكم يصير الاغا الايراني والامريكي فريضة يصير بالديوان والبعث زعيم يصير للثاني. لو مو مقتدى التطبيع حرية او تصير الجندرة مسألة عادية او قانون الشواذ بالعراق يصير واجب على الشعب يحرس المثلية. او لو مو مقتدى واقف بهاي القاع كان لسه الذبح يطلب الجنسية. او لو مو مقتدى رداها الامريكان كان الشيلة من الكتب منفية. او لو مو مقتدى يقسمون هاي القاعة او حتى اربيل عم تصير تركية. او لو مو مقتدى ما صرنا صدريين يذبحون ويبيعون القضية. او لو مو مقتدى ما حد ذكر الايتام ولا بنيان عندنا الجمعة منسية، ولا بنيان عندنا الجمعة منسية.